بس رخمة ما فيها تسمع. انت عم تلعبي معنا لعبة وسخة يا رخمة، وهلأ يمكن اجى الوقت المناسب لحتى تنكشف. مين؟ اتركني، اترك ايدي، ساعدوني، اتركني، اترك ايدي، اترك، ساعدوني. هذا كان رح يقتلني، هذا كان رح يقتلني. شو وين أورفاشي؟ هي قالت لنا إنها بتعرفها منيح لهالمرة، وإنها كانت خرسة طول عمرها. عم تكذبي علي؟ وحدة مثلك تضحكت علي؟ كان كله كذب؟ ليش عملتي هيك؟ لك ليش عم تضحكي علي كل هالفترة هي؟ لك أنا حبيتك ووثقت فيكي وأنت بهي الطريقة بتردي لي كل هذا المعروف؟ أنت ما خدعتيني إلي لحالي، أنت خدعتي كل هدول الناس، وهلأ الناس رح يفكروا 20 مرة قبل ما يساعدوا واحد عاجز بسبب عملتك السوداء هي. أنت شو ناوية تعملي بهذا البيت؟ أنت شو كان قصدك؟ احكي لشوف، ليش ساكتة؟ قلت لك شو كان بدك احكي. انت هلا رح تفوتي معي لجوا، يلا يلا. وليه؟ لا لا، قلت لك امشي.